تاريخ 4 آب 2020 6 وهالدقائق المشؤومة نحن قلنا صار في انفجار بالمدرسة. أنا أكيد كله غبرة الألومنيوم وكل شيء، بس عم بسمع صوت صريخ وبكي من تحت، والشعب كله عم بيفوت لجوا يحموا حالهم يحتموا بالمدرسة. كان مقرر ساعة 6 يكون في حفل تخرج لتلاميذ الروضات. ما بعرف عناية إلهية قلنا رح نأجلها لساعة 7. كل ازاز والألومنيوم تبع المعهد كله قشط لتحت. لو عملنا هالحفلة على الساعة 6 الله خلصنا. كان سمعتوا عن مجزرة بمصروفيا. جينا توجهنا على هالمجمع هذا لنشوف شو اللي صاير. بتقولي زلزال، بتقولي الدنيا الزمن كله وقف، رجعنا لورا، رجعتي تحت نقطة الصفر، شيء لا يوصف. جينا لقينا دمار، وجهات ازاز، شبابيك طايرة من محلها، ابواب طايرة من محلها، باب الباركينج اللي بتفوتي فيه على المجمع. تفاجأنا بالاضرار اللي موجودة، لانه وقت صار الانفجار الشباب دغري سكروا وهربوا. بيتصل في المسؤول الحرس لهون بيقول لي بدي اخبرك انه البوابه طارت لهون، بوابه حديد كبيره انه طارت من مكانها. يعني تلقيت الخبر هيك بحزن، وجيت ثاني يوم على المركز وشفنا الوضع كيف. المعهد الفني ما رح اقول دمر كليا، دمار كان كثير كبير. قلنا رح نرجع ننهض. رجعنا تواصلنا مع الACD، هي والله بجهودها عملت الصيانة وصلحت كل شيء معطل بالمركز بشكل كامل، وكان التصليح ممتاز وكان في سرعة بالتصليح كمان. وهلا المركز بحالة جيدة، ما عاد في أي عطل مبين. باشرنا دغري مباشرة بالتواصل مع المديرية العامة للتعليم والتقني. تبلغت من المديرة العامة إنه الACD حييجوا يكشفوا عندك. بوقتها اجت إذا بدكم تلبية لصلواتنا. لما اتصلوا فينا قالوا لنا نحن هون ما رح نترككم. واليوم بتشوفوا صارت أجمل وأفضل ما كانت بالسابق. لو نحن ما نعمل صيانة كنا تأخرنا شوي بالتدريب، لأنه نحن كانت الدورات قائمة. الحمد لله تلاميذنا فاتوا على صفوفهم، تلاميذنا ما عم يتعرضوا لا للشتاء ولا للهواء. الواجهات اللي ممكن كانت توقع، واجهات الشبابيك الصفوف، تثبتت محلاتها، على اثر العصف طلعت من محلها. خطر على سلامة الطلاب الحمد لله ما بقى فيه. اكيد هذا الشيء اللي صار والمبادرة اللي انعملت شغلة كثير مهمة، وبالعكس رجعنا بوقت سريع. أنا سميت الACD شريك بآخر مرحلة أكثر من سنتين. أنا رح سميه أكثر من شريك، رح سميه صديق رفيق الدرب إذا بدكم، لأنه المدرسة عم تنبض كلها حياة وحيوية